مراد، واش هذا الشعر؟ دروق الناس يقولوا لي ما ربيتيهش. يما، هذه هي الخلقة، ما نقدرش نغيرها في نهار واحد. واه، غير اسكت، روح دير جال ولا دير اسمنت، المهم وقف. خالتي، شعري ما راهوش ثابت. أها، بسيطة، نديرو لك سبراي خاص نجيبوه غير للأعراس. خالتي، قتلتيني. المثل يقول الشعر يطيح والعرس ما يطيحش. يما، القاعة عامرة بزاف. ما تخافش، غير عيطة برك يبانوا الناس اللي ما تعرفهمش. ومنين جو هادو كامل؟ هادوك ولاد خالة بنت عمة صاحبة بنت الجارة، العرس لازم يعمر. آه، شوف شوف الكسكسي. خالي، راك فرحان؟ فرحان، هذا أحسن نهار في حياتي، وراك تشوف هذا الطبق، هذا هو الحب الحقيقي. مراد، ركز معايا، نمشوا بالراحة. نحاول، والله غير حطوا لي الموسيقى زلزال. شوف شوف، ولدي يعرف يرقص. نعرفه، غير يتزوح ينسى كل حاجة، حتى هادو الخطوة. A few moments later. مراد، بصح كان نهار طويل. طويل؟ كان أطول من الطابور تاع الخبز في رمضان. بصح على الأقل تزوجنا. وهاي هي، d'abord نبداو حياتنا. مازال، غدوة الصباح نروحوا عند العائلة كامل ونديروا القهوة.